كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو بده يكون عم بيحكي فتح هدايا عيد ميلادي ل 22، ولقلكم شو الفكرة من الأول. أهلي okay عائلتي كلها قررت انه بانه صار عمري 22 سنة فبدهم يعطوني 22 هدية. okay، فنفتح نحن هلا 22 هدية مع بعض ويلا نبلش الفيديو. فهلا بدنا نبلش بفتح الهدية. تمام، هلا بدنا نبلش بفتح الهدايا. هلا اول cadeau، okay، اول cadeau رح يكون هو ال cadeau اللي already انفتح. okay، ليش انفتح؟ لانه هو تليفون. هي شغله، واجا مش بوقت عيد ميلادي، مش بنهار عيد ميلادي، جاب لي اياه البابا قبل عيد ميلادي بشي 20 يوم او 15 يوم. okay، ف انفتح already وعم صوركم منه وكل شيء. فهيدا اول gift من بين الهدايا كلهم من بابا. love you كثير، وكثير حلو، لون red كثير كثير حلو، بس ما حقدر يعني فرجيكم اياه لانه عم بيتصور الفيديو منه. okay، الهدية الثانية. تمام، ال gift الثاني راح يكون من عماد خيي اللي انا وياه عيد ميلادنا بنفس النهار وبنفس الوقت خلقنا، بس انا اكبر بسنة. okay، بس بنفس النهار عيد ميلادنا. okay، يعني انا بس جيت على هالدنيا دغري تاني سنة اجى خيي عماد ب 11 اذار 8:30 عشية. هذا من عماد خيي. لنشوف شو فيه. في شغله انه عم بيكون في gift، في sorry، في كيس بس فيه عدة هدايا من جوا. okay، فهي هي الفكرة بس. okay، اول شيء I love it، هاي مهضومة. هاي هيدا ال cadeau شفته لانه الكيس مفتوح. okay، بس في قصص ما شفتها ابدا. هاي شو حلوة، شو cute، كتير cute. okay، ثاني gift. ما بعرف اذا عم ببين كل شيء. تمام، cup. ما فينا بدنا نفرجيكم، بدنا نقيس. thank you، بجنن صح؟ حلو، حبيت. هيدا توأم روحي عماد، حبيتهم كتير. بعد في، بعد في، بس انه عرفتوا هني على الطاولة قدامي وكتار، ف وحدة ورا الثانية. هون. okay، gift الثالث. تمام، اللي بعده. تيتا. حبيت كتير class، كتير حبيت. كتير class حبيبتي. اللي بعده I think ماما. ايه ماما، انا عشقي هالقصص، خصوصا هذا البوز كتير wow. وهيك من هون هذا البوز من قدام، على عيد ميلادي كنت لابساه، قريبة لإلها بس غير لون، دخلها احمر او شي هيك. كتير wow، كتير كتير wow. اللي بعده هيدا شو؟ أمينة أختي. أول cadeau. طب بعد أعمل هيك بعد. إيه. ياي. حلوة كثير. wow أنا كثير بحبهم هول كثير كثير. غيره في شي بعتقد shoes. نخلص من ال shoes. شو رأيكم؟ طاولة طاولة حاطين طاولة على الرسالة. كثير wow. Shoes I think خلصنا. هاي شفناها كمان. هلا shoes ما خلصنا. حبيت كتير cute. على فكرة هذا ال style I think مرة لبسته، ولبستها زرقاء من شي 3 سنين. Okay كتير ماني لابسة منه هيدا الشي، بس بحب كتير كيف يبين بالاجر، لانه مرة لبسته وحدة blue من شي سنتين. تيتا تمام. أمينة كمان، أمينة هذا أول كيس، بعد في كيس مثله نفس الشي، لنشوف. اللي عم بيحضر فيديو جديد، ما بعرف إذا عم بيسمع صوتي أنا، ما بعرف وين صار. اللي عم بيحضر الفيديو جديد بيعرف، ما بيعرف إنه أنا بدي صير قريبا مضيفة طيران، هذا حلم لإلي. فأمينة شو جايبة؟ جايبة هذا الشي يا جماعة، cover لتليفوني الجديد، وأنا معي تليفون قديم. Okay عملته لل music بالسيارة بس، فجبت لي كمان cover لإله. حبيت ياي شو cute. Thank you. كثير بحب، أنا كثير حبيت. ألو okay يلا يلا بس اعطوني دقيقة، أنا عم بعمل فيديو للمتابعين. حبيت. Okay ثاني شيء what هيدا لعماد، هيدا عماد جيب لي اياه. Okay مش من لأمينة، من كيس عماد، بس هلا ل شفتوا؟ ايش يا كدي؟ ايه الأناقة دي؟ حبيت. بدنا صورة صح؟ حبيت. يي أنا عشق البنات، بيعرف هذا الشيء عماد. عماد كل شيء أسود جايبه. Okay كل شيء هذا عماد، كل شيء أسود، ال cap، ال shoes، اللونات أسود بأسود كله. خليني أنا المزبوط. في أحلى من هيك عائلة؟ في أحلى؟ 22 هدية، لأنه صار عمري 22 سنة. Wow وين الكيس؟ تمام بنكفي أمينة. Okay هيك. هاو أنا جايبة dress من شي شهر. Okay أنا شو مفكرة؟ ما قريت، أنا فكرت إنه ال dress مع هول الكفوف اللي بالإيدين. Okay طلع من دونه، شو انسم بدني. فأمينة جابته. Thank you. كثير كثير زعلت إنه ولا شيء، إنه ومش حلو من دونه، انتبهوا مش حلو من دونه. Okay غيره. كمان بيعرفني انا بحب البابيون كتير. okay ف بابيون حبيت حبيت. شو هيدا؟ اها هول إذا ما الله كذبني. ايه حبون حبيت. Guys هول اللي ما حيعرف لإلكن، هول اللي هيك على الرقبة. okay على فستان cut هيك بينربطوا على الرقبة. حبيت كثير، بحب هالقصص أنا كثير. مشواه كمان أمينة. نحطهم. Rabbit. شو cute. بس بدكم شي أنا رايحة ال coffee. حبيت لك شو مهضوم مثل الجزدان. Bye bye. حبيت. هاي عشقي عشقي. جابت لي اياها. هاي guys بنصحكم تجيبوها، وهيك هيك دغري، هيك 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 على كل جسمكم، على كل شيء كل شيء كل شيء هيك هيك قد ما wow. Okay هيدي امينه جبتها مرة لإلها، متت متت قد ما طيبة، فرجع جبت لي يا الله شو طيبة. شم شم شم. Okay خلصوا هول بهيدا الكيس. ننتقل للكيس الثاني. قبل ما ننتقل للكيس الثاني، ماما جايبت لي كمان okay غير السكردينة. شوفوا كيف هيدي. Okay بتصير هيك طويلة من قدام ومن ورا، ليكوا كيف ولا شي من ورا. Okay فهيك هيك من ورا. حبيت حبيت غيره. ننتقل للكيس الثاني اللي عميها. هذا الكيس الثاني، فخلينا نشوف شو فيه. أول شي حبيت، بحب الأسود أنا كثير، حبيت wow عن جد. Okay هذا آخر شي. وهدول so cute. اها هنا هيك. Thank you حبيت. Okay اخر cadeau شو؟ هلا هو الكيس محل تليفون، بس شو ال cadeau من محل تليفون؟ كمان أمينة. What? شو؟ شو؟ عيطولي لأمينة. شو؟ تليفون. التليفون، شو هذا التليفون؟ لا عم تمزحوا. شو iPhone؟ ليقوم iPhone 18 ما معنا خبر نحن. شو هيدا؟ تمام، اجت امينه صاحبة التليفون هيدا. ايه شو ما عجبك؟ لا مش مصدقه. حقيقي هي ما تفكري لعبه. طب هي iPhone شو بيقولوا له؟ iPhone 16 هيدا. بشر. لا الله كثير cute. بتحطي عليه بساعة خطين. بساعة خطين. تمام. وفيك تحكي عليه بس عادي. ما في واتساب؟ لا. يا شو عن جد شو اجى ببالك تجيبيه؟ حلو. يا هاي مهضوم بالايد. تمام okay يلا دقيقة بس. وبدي اقول ميرسي لماما بابا اخواتي تيتا، بحبكم كثير. تمام حبايبي، لهون بيكون خلص الفيديو. ما تنسوا تتابعوني على حساباتي الانستغرام والتيك توك، تشتركوا بالقناة. بحبكم كثير. bye bye.